الله يعطيك ويرضى عليك. واش راك؟ الله يبارك يا خويا. من الصباح وانا حاب نشوف الناس، ما على باليش سخنت وما على باليش. الماء عندك؟ طفات كي سخنت. القرعة اللي فارغة. يا ولدي ما فهمتش، انا تاع نسيبي عطاها لي يا خويا، حصلت فيها. إيه، تحبس. يا زعما دو كان الاخر تقدر non سامحني، تقدر نربطوها بلا ما نجيب dépannage الواحد يمشوا برا. الربيط ما انا ما فيهاش هذيك وين الفورد والله ما فيها. يا الواحد هو براني، الواحد هو براني جاي من بعيد. هذه تكون يقدر الرياشه ما دارتلكش. على هذا النوع هذا. يسخن الموتور تطفالك. وقت تبرد تروح. نوري لك واحد العفسة برك. عندنا مسابقة. على كل حال بارك الله فيك، يعطيك الصحة كي درت ال geste وعاود حبست لي خويا باش ديبانيني، يعني تبارك الله. انت من بومرداس؟ لا، من بومرداس كل حال سيدي داود. الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. Bon على كل حال معك حسين الجيجلي. الله يبارك. تعرفني؟ انا عارفك، نسمع. صحيح. موالف ندير les caméras cachées. الخطرة هذه رايح ندير تجربه اجتماعية. هذه التجربة اجتماعية كما يقولوا، في الاول نجربوا الناس باش نديو الحنانه من عندهم، ومن بعد نطرحوا عليهم اسئلة ونتمناو يفوزوا معنا بهذه المسابقة. Bon نبداو بالسؤال الاولي. السؤال الاول يقول: كاينه صلاة نصليوها في رمضان من وراء صلاة العشاء، واش نسميوها الصلاة هذه؟ ما شاء الله، هاي عندك 600,000 اخويا. يبارك فيك. نروحوا للسؤال الثاني. Bon الانسان اللي يكون مريض مثلا وخاصة في الشتاء يخاف يتوضا مثلا بالماء، خاف على المرض تاعو، كاينه حاجة نديروها في بلاصة الوضوء بالماء؟ تيمم. تيمم، ما شاء الله، هاي 600,000. شحال ولات هكذا؟ فيها خير مليح. لا لا الله يبارك. قعدت 800 هنايا. اعطينا 4 من اسماء الله الحسنى. الرحمن الرحيم. السامع كاينين بزاف. هاك ذكرت لي، قلت لك 4، ذكرت لي 6. هاي 800,000 اخويا، وتستاهل كل خير اخويا، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. يعطيكم الصحة انتوما. وكيفاش دوك انت ما عرفتنيش وعاود تحبست لي وكذا ولا اخر؟ غير واش نقول لك، الواحد شغل انا في العواشير وكذا. طيحت en panne انت من قبل؟ طاحنا en panne من قبل. حبسوا لك ناس؟ ماشي سهلة باش يحبسوا، ولاو يخافوا باش هكذا واحد يحبس لك، ولات صعيبة يعني، ولات صعيبة بزاف. وانت الله يبارك شفتني direct عاود تحبست لي. بدون، انا قلت هذا انا في الوقت حسب l'essence بالك خلاص لك. قلت البومبا راهي غير هنا، خلينا ندخلوا la ville تاع les essais وندوزوا البومبا تعمر. انت قلت لي الماء ما عندي، انا كلها في لابا. ما شاء الله ما شاء الله. حنا قلنا المهم نديروا خطه باش نحبسوا اي واحد. يا خويا تبارك الله عليك يا خويا، ما شاء الله، سهل كل خير اخويا. وهادو هم كما يقولوا ماشي حنا، رب العالمين رزقك، راك معايا رب العالمين، حنا كنا اسباب. انت كما يقولوا النية تاعك صافية، حبس باش تعاوني وديبانيني malgré ما تعرفنيش، ويعني والحمد لله راك فوزت معنا بالمبلغ هذا ان شاء الله. Bon قول كلمة للناس راهي تفطر وراهي تشوف فيك، قول لهم صحة فطوركم وصحة رمضانكم. صحة فطوركم وصحة رمضانكم. وكيما فرحتني نفرحك. كيما فرحتني نفرحك. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. هيا ميرسي خويا، في الخير إن شاء الله، بارك الله فيك. مشاهدي الكرام، يعني كيما شفتوا أو روجي كيما أنا، يعني حنا الرواجة عندنا شوية الحنان الله يبارك، قول لهم. على كل حال حبس لي من قبيل وانا نحبس، كاين بزاف ما حبسوليش، هو عاود حبس لي وقال لي نديبانيك ما كان حتى مشكل، وراه فاز معنا بالمسابقة هذه. واش راح نقول لكم مشاهدي الكرام، صحة فطوركم وصحة رمضانكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام. فوق الأرض ما جمالك في خصايل الإنسان، فتحت بابك ونسدود البيبان. فوق الأرض ملاك في خصايل الإنسان، فتحت بابك والمسدود البيبان. كيما درت فيا الخير ندير فيك الخير، كيما درت فيا الخير ندير فيك الخير. دير يدي في يدك كيما فرحتني فرحك، مرة لي ومرة ليك، حسين وجفاتك يزرع بسمة في عينيك. هذا برنامج طلع عليك، حياة أمل وأمل فيك، حياة أمل وأمل فيك.